غالي شعوري. الله يحفظ العراق واهل العراق، واهلا بالخليج 25، وفرحنا بجيتهم، وهلا بقطر خليج 25، كل الدول العربيه. من تتوقع ياخذ النهائي؟ ما عندنا فرق، اي واحد ياخذه، احنا كلنا اخوه. ان شاء الله. النهائي ماكو فرق. ان شاء الله. انت اخوي وانا اخوك. عز الله. من انطيك الورده تفرح بي وافرح بيك. حبيبي. فابو كويت، ابو عمان، البحرين ياخذ الخليجي، ما عندنا اشكال. ان شاء الله حبيبي، ان شاء الله. حبيبي، والله فرحانين كلش على الفوز مال المنتخب العراقي. من تتوقع ياخذ الكاس؟ شيء اكيد احنا. ان شاء الله، ان شاء الله. حبيبي انت، كل الهلا. شنو شعورك اليوم؟ حيل طيب. ان شاء الله دوم حبيبي. الكاس المن؟ كاس العراق طبعا، ما يحتاج. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. شنو شعورك اليوم بالفوز المنتخب؟ والله فرحه اي عراقي يعني.